عليكم ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا لا فيسكاليتي دي زونتربريز. نشوفوا 3 شابيتر، غنشوفوا لياس، غنشوفوا ليير اي ابري غنشوفوا لا تي في ا. نبداو نديرو واحد بتيت انتروداكسيون باش نفهموا شويه الكونسيبت ديال لامبو en général. L'impôt est une somme qui est payée tant par des personnes physiques que par des personnes morales, est une somme qui est prélevée en fonction de la richesse de chacun, et ce prélèvement il est obligatoire. يعني que ce soit كنتي salarié, fonctionnaire, عندك شركة ou bien vous êtes un commerçant كتخلص l'impôt. Même si vous êtes un simple étudiant ما عندك حتى شي مدخول كتخلص l'impôt. Et ce prélèvement il est effectué, ça dépend ou bien selon la richesse ديال كل واحد. C'est-à-dire un salarié qui touche 10 000 dirhams, il va payer plus d'impôts qu'un salarié qui touche 5 000 dirhams. كل واحد تيخلص على حساب شحال تيدخل. Et ce prélèvement il est obligatoire. علاش؟ حيت l'impôt en général sert à couvrir les dépenses publiques ou bien les charges publiques. باش الدولة تبني الطرقان تخلص لي فونكسيونير ديالها، تبني لي زوبيتو لي زونيفرسيتي، خصها واحد لونسومبل لي ريسورس. Et في la plupart du temps la grande partie ديال هاد لي ريسورس تيجيو من لي روسيت فيسكال. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. شوفوا معايا البيدجي ديال ليطا ديال 2019. Les recettes fiscales s'élèvent à 228,62 milliards de dirhams. يعني la grande partie ديال هاد لي ريسورس جايين من لي روسيت فيسكال ou bien المداخل الجبائية. لا فيسكاليتي بالعربية هي الجبائية. نشوفوا شنو كاين في هاد لي روسيت فيسكال. غنلقاو ليير، غنلقاو لياس، غنلقاو تي في ا، غنلقاو لي دروا دونجسترومون دو تامبر. علاش قبيله قلت واخا تكون ايتيديون ما عندك حتى شي مدخول انت راه خصك تخلص لامبو. باغ اكزومبل بغيتي تصوب الباس كتخلص واحد لي دروا دو تامبر ديال 500 درهم. تصوب البيرمي كذلك بغيتي جلستي تقهويتي كتخلص تي في ا انكلي في البري ديال البرودوي اللي كونسوميتي. شريتي من لي غون سورفاس كتخلص تي في ا. يعني لامبو كاينه بارتو. هاد لي زامبو تيكونوا اورغانيزي باغ دي لوا دو فينانس. البرلمان كل عام كيدير واحد المجموعه ديال القوانين الماليه اللي كيورغانيزيو شكون اللي غيخلص لامبو، شكون اللي ما غيخلصش، شكون اللي ما فيش، شحال خصو يخلص اكسيتيرا. هاد لي زامبو بيان هاد لي لوا تيكونوا مجموعين في واحد الكود جينيرال دي زامبو ولا اللي كيتسمى بالعربيه المدونه العامه للضرائب. Donc on a l'impôt est une prestation pécuniaire prélevée régulièrement par voie d'autorité à titre définitif et sans contrepartie directe en vue de couvrir les charges publiques. Pécuniaire, ça veut dire il est prélevé en monnaie, il est effectué par voie d'autorité, exigé par des lois de finances, c'est un prélèvement obligatoire. Opéré à titre définitif, et la somme de l'impôt اللي كتخلص راها non remboursable, même في لوكا ديال لي سوسيتي فاش كتكون الكريدي ديال التي في كتقولها ليطا قطعيه من التي في ديال الشهر الجاي. sert à financer les dépenses publiques كيف ما قلنا قبيله et sans contrepartie directe. هاد البوان مهمه. علاش؟ باغ اكزومبل الا كنتي كتقري ولدك في البريفي كديرهم في البريفي ما عندكش ليكليراج بوبليك في الزنقه ديالكم، ما يمكنلكش تقول ليطا حقا راني ما كنستافدش من لي سيرفيس بوبليك نقصي ليا لامبو ولا ما نخلصش لامبو. ميم سي ما كتستافدش غتخلص لامبو. L'impôt ne constitue pas le coût d'un service rendu, il n'applique pas de contrepartie directe. علاش؟ حيت كاين واحد البرانسيب ديال لا سوليداريتي، c'est-à-dire l'impôt est le moyen d'exprimer la solidarité et l'égalité des citoyens devant les dépenses publiques, indépendamment des avantages reçus ou des services utilisés. يعني واخا ما كتستافدش من لي سيرفيس بوبليك كتخلص لامبو، حيتاش كاين واحد اخر اللي كيستافد منه. بوتيتر انت عندك فلوس و ما محتاجش لي سيرفيس بوبليك ديال ليطا، واحد اخر راه محتاج يقري ولادو في البوبليك، يداوي ولادو في البوبليك اكسيتيرا. هاد لا ديفينيسيون مهمه، حاولوا تحفظوها باركور حيتاش با مال دو فوا نميلي تيحطها كيسيون دو كور في لي زيكزامان. L'impôt est un prélèvement obligatoire non affecté opéré par l'État ou les collectivités locales à titre définitif sans contrepartie directe dans l'objectif d'assurer la couverture des dépenses publiques et de réaliser d'autres objectifs économiques et sociaux. Je rajoute les points اللي ما كناش هضرنا عليهم هما ديك نو افيكتي. هاد نو افيكتي جو بونس كنا شفناها في الفينانس بوبليك، واحد البرانسيب ديال لونيفرساليتي ديال لامبو، c'est-à-dire كيقول لكم كوا لونسومبل ديال لي روسيت sert à couvrir l'ensemble des dépenses sans affectation préalable. يعني ما كنجيش وكنقول هاد لي روسيت اللي جايين من تي في ا ils vont couvrir مثلا السيكتور ديال l'immobilier par exemple، ما كنديرش هاد لافيكتاسيون ديال كل لامبو بوحدها.
et d'autres objectifs économiques et sociaux. Sociaux, il y a les les moyens d'exprimer la solidarité des citoyens, et économiques, par exemple, الدولة كتنكوراجي certains secteurs بحال السيكتور agricole, parfois تعطيهم des exonérations, تعطيهم des taux réduits, etc. مثلا انت لقيتي سي با واحد التليفون هنا كيدير 10000 درهم، بغيتي تشريه على برا مثلا لقيتيه غير ب 5000 في شي سيت مثلا ديال الاي كوميرس، واخا تشريه ب 5000 غيشدولك في الديوان وخصك تخلص عليه نفس البخي اللي كاين في المارشي لوكال. علاش؟ حيت ديك الشركه اللي كتبيعو ب 10000 كتخلص لامبو ديالها للدوله، خدامه ناس اللي تيخلصوا لياغ، تيخلصوا الضريبه على الدخل، اللي كتربح معها الدوله وكتكري لها دي بوست دومبلوا اكسيتيرا. الوغ كنت غتمشي فاسيلمون تجيبو ب 5000. يعني الدوله كدير هاد لي زامبو بحال واحد الباغيير باش ما تخليكش انت تخرج الفلوس وتشري من لي مارشي اخرين اللي غتستافد منهم مثلا لاشين ولا لي بي اللي شريتي منهم البرودوي. اي ميم الناس اللي عندهم كونت بونكير راه عارفين هاد القضيه في لي دوطاسيون اي كوميرس ما كتفوتش واحد 10000 درهم، يمكن لك تشري في العام اكثر من مليون. هادو اونتر اوتر لي زوبجيكتيف ايكونوميك ديال لامبو، انها كتونكوراجي دي سيكتور وكدير دي بارير على دوطخ سيكتور. هادي كانت غير واحد بتيت انتروديكسيون على لامبو. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنشوفو لياس.